Shit. وانا ندور في الانستغرام كالعادة لقيت اغرب شخص راته مقلتي عيني. You know what I am saying؟ شخص غريب اطوار، صح. ملي شفته قلت مستحيل انسان طبيعي عنده عقل بشري يقدر يدير حوايج كيما هذو. Look at this. المهم ملي شفته جهلت عليه، قلت كيفاش كاين غريب اطوار كامل متكامل حر طليق في السوشيال ميديا واحد ما تنمر عليه. This is impossible. اي شهدت واستغفرت وقلت هذا البنادم ما يستاهلش انه نديرو عليه فيديو، خاطر اجنبي اصلا. سمعته يهضر بالفرنسي، قلت ما دامو فرنسي والفرنسيين معروفين بهذو الحوايج، معروفين بالحوايج الغريبة ومعروفين بالمشكوكين في امرهم، معروفين بالمخنثين، تسمى ما كان لا هضر نهضروا عليهم، حاجة عادية عندهم. You know what I am saying؟ اي مع كيف هكذا دخلت ال compte نتاعو ويا ليتني لم ادخل. كي دخلت ال compte نتاعو لقيت السيد يهضر بالعربية، يهضر بالجزيريه، تسمى السيد جزيري جزائري 100% من الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. You know what I am saying؟ سلام وضاح، معكم فاطمة مالك. أنا مغني، أنا صانع محتوى، وأنا شاب من الجزائر عايش اليوم في باريس، وراني معكم باش نقدم لكم This is انذار، This is حالة طوارئ، مشكوك في أمره، غريب أطوار عايش بيناتنا وحنا لا خبر. على هذيك في هذا الفيديو راح نحكيو على أغرب شخص في السوشيال ميديا. Let's do it, let's go. You want some more of this, bitch? I whip the back, quick to socializing with the baddest bitches. Went from a bucket to a rat. قبل ما نبداو التنمر على هذا البنادم نعرفكم به. هذا البنادم مخلوق، ما تعرفوا لا مخلوق فضائي لا مخلوق ارضي، مهم مخلوق ما عندوش تصنيف، اسمه مالك. مالك هذا وش يبغي؟ يبغي ال outfit، يبغي يكون عارض ازياء. You know what I am saying؟ وانا كي تقول لي عارض ازياء يجي في بالي انسان شباب، ال corps نتاعو شباب، عنده كاريزما، normalement يجي هكذا. بصح حبيبنا مالك شوفوا كيفاه مصور. Hell nah, this is bullshit. والله يا خاوتي راسو تقول بيضة، بيضة مقلبه. Look at this. شوف نقولها لكم ونعاودها لكم، انا jamais نعيب على خلق ربي، نعيب على الافعال نتاع البنادم. You know what I am saying؟ شوف ربي خلقه في احسن تقويم، هو بدع في روحه، بصح والله يا راسو غير تقول حبه بيضة نجال بعد الشر. Look at this. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف tellement ال compte تاع هذا البنادم مليان بأشياء غريبة، ما لقيت منين نبدأ. ما لا نبداو بهذا الفيديو. Watch this. شوفوا واش راه لابس، boxeur نتاع الملاكمة مع تريكو نتاع النمر نتاع خطافة الرجال تشم فيه ريحة les règles، مع manteau تاع نساء، مع talon، مع مشية مستفزة قذرة مشكوك في أمرها. What's going on؟ شوف درك راني رايح ندير تلوث بصري. اصحاب القلوب الضعيفة هنا يخلص الفيديو نتاعكم، واصحاب القلوب القوية look at this. هذه التصويره لقيتها عند حبيبنا مالك. شوف هذا حبيبنا مالك وهذه زميله نتاعو، الطفلة طفل والطفل طفله، الطفلة مسترجله والطفل مخنث. Hell nah، كل شيء معكوس في هذه التصويره. على بالك كملنا، زيد لوث البصر نتاعك، زيد زيد، شوف هذو، زيد. Yo la team, terriblement Vogue look pour le festival de Cannes. Nah، هذا رسميا اقذر فيديو رأته عيني. Look at this. Hell nah، ما تقوليش طفلة تحولت ل moto، مدايرة guidon نتاع moto كامل. شوف راه حطاتو، شوف وين راهي ملصقاتو. السؤال المطروح اللي راه يجي في بالي وفي بالك، ما تقوليش راهي ملصقاتو في المنطقة الحساسة نتاعها. زيدوا شوفوا لحبيبنا تحول لأميرة بشعة. Look at this. بعد ما شفنا هذا الفيديو رانا ثبتنا رسميا مالك غريب أطوار كامل متكامل. كنت راح نحبس الفيديو هنا، بصح مالك ما خلانيش. You know what I am saying؟ شغل لي موسيقى كونان ومن بعد نحكيو. شوف نعطيو المالك ثلاث ملاحظات ولا اربع ملاحظات. إذا توفروا هذو الملاحظات في مالك معناه أنه مالك مشكوك في أمره وصونسيس. نبداو بالملاحظة الأولى. شوف الملاحظة الأولى، المكياج. إذا شفت واحد. راجل يدير الماكياج تسمى مشكوك في امره. Look at this. الملاحظة الاولى متوفره، تسمى بدات تبان ملامح المشكوك في امره. You know what I am saying. نروحوا للملاحظه ال deuxième اللي هي الحركات الاكروباتيه المخنثيه. You know what I am saying. وزيد لها الملاحظة ال troisième اللي هي نبره الصوت المشكوك في امرها المستفزه. وهذو الزوج صفات متوفرين عند مالك وبكثره. Look at this. صحة عيدكم Vogue People, صحة عيدك à toi, à toi, à toi, à tous les gens qui me regardent. ذبحة مربوحة إن شاء الله, c'est ça qu'on dit. ذبحة مربوحة إن شاء الله, et que ce عيد soit le plus Vogue du monde. صحة عيدكم, merci Dieu. دركا نروحوا للملاحظة الرابعة. الملاحظة الرابعة هذه خطيرة و jamais شفتها في حياتي. You know what I am saying. Look at this. مالك يدير حمالات الصدر. أول مرة نشوف في حياتي مشكوك في أمره كامل. تسمى مالك مشكوك في أمره pro max. رسميا مالك غريب أطوار ومشكوك في أمره. يلا نسيت نقول لكم، على بالك شكون السبب باه ما طلعناش للمونديال؟ الفيروس مالك. Look at this. Et si l'Algérie pouvait encore se qualifier pour la Coupe du Monde 2022 au Qatar? C'est possible. Est-ce que j'y crois? Oui. Est-ce que vous y croyez? Dites-moi. C'est le moment de se réveiller, les Algériens. هيا، هيا، نوضوا، نوضوا، نوضوا. Le siège de la البنادم هذا قادر تحصل فيه كلش. هو السبب تاع كورونا، هو السبب من اسباب سقوط الدولة العثمانية، هو السبب في ازمة 2008. You know what I am saying. اول مرة نشوف بنادم يجو فيه ثلاث صفات ضربة واحدة: مشكوك في امره pro max، غريب اطوار، زايد فيروس عاهة. على بالك كان جينا عايشين في القرون الوسطى لقطع رأسه. So هذا هو الفيديو تاع اليوم. اذا عجبك abonner، اذا ما عجبكش abonner، ونشوفك في فيديو جديد. See you next time. Let's go.